عليكم، نهاركم مبروك. نتمنى تكونوا بالف خير باحوال طيبه ان شاء الله. فاليوم غادي نقدموا واحد الغريبه اللي كتجي زوينه بالحامض وبالكوك وبرقائق اللوز ايفيلي او بليزامونت ايفيلي. كتجي زوينه واخا غير بالدقيق، راه كتجي معلكه زوينه هشيشه، كتذوب في الفم، كتذوب في اليد قبل من الفم. نتمنى تجربوها وترجعوا لنا الاخبار في التعاليق اللي كتحفزنا دائما باش نجيبوا لكم الجديد وعواشر مباركه ورمضان مبارك سعيد. يعني راه حلوة ما كتطلبش الكثير، مكونات اللي هي كتواجد في كل بيت. شوفوا كيفاش كتجي مع هاد رقائق اللوز. يعني راه دائما حنا كنحاولوا نجيبوا لكم شي حاجة اللي هي فريدة من نوعها وفي نفس الوقت بسيطة وغير مكلفة. وكنتمناو انه نوصلوا هاد العيد المبارك لا فاقدين ولا مفقودين. الله يرحم موتانا وموتى المسلمين، وكنتمنى الخير لكل واحد. ما تنسوش اللايك وبارطاج مع الاحباب والاصدقاء، وشكرا للجميع. ودائما معكم رشيد السباع. متتبعي مشاهدي قناة رشيد السباع، السلام عليكم، كدايرين بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بصحة جيدة، وكنشكر جميع متتبعي قناة رشيد السباع من داخل وخارج ارض الوطن، وكنشكرهم على التعاليق الزوينة اللي كتحفزنا دائما باش نجيبوا لهم كل جديد. ما تنسوش لايك وبارطاج مع الاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده. اليوم غادي ندير لكم واحد الوصفه ديال غريبه مفنده في اللوز ايفيلي. بقاو مع وفاء تعطيكم الوصفه، راه هي بمكونات بسيطه وموجوده في كل بيت. السلام عليكم، نهاركم مبروك. نتمنى تكونوا بألف خير باحوال طيبه ان شاء الله وعواشر مباركه تدخل عليكم باش ما كتمناو. وشكرا على التعاليق الزوينه اللي كتحفزنا دائما باش كنجيبوا لكم شي حاجه جديده. فاليوم ان شاء الله فغادي نقدم لكم واحد الغريبه مفنده في اللوز ايفيلي. لهاد الغريبه كنحتاجوا 125 غرام من الزبده هذه ديال البواطه، كنحتاج 2 بيضات. فغادي نخدم بالصفار في العجين، والبياض غادي نخليه باش غادي نفند ان شاء الله هذيك الغريبه. كنحتاجوا القشور او مبشور ديال الحامض، كنحتاجوا كاس ديال السكر حبيبات مقياس العنبه، كاس ديال الزيت مع مرش، نص كاس ديال جوز الهند او الكوك، 50 غرام ديال الزبيب او الغيزان ساك. عندنا اللوز ايفيلي، وعندنا واحد كيس من الخميره الكيميائيه، وكيس من سكر الفانيلا، والدقيق حسب الخليط. ومعنا حتى ندوزو الوصفه ان شاء الله. على بركه الله غنوضعوا الزبده، غادي نخدمها مع السكر. هنا السكر عندي فيه واحد القبيصه ديال الملح، غادي نخدمو حتى يذوب لينا ان شاء الله. كنضيفو الزيت، كنضيفو سكر الفاني، مبشور ديال الحامض كنستبدلوه بالبرتقال، كيعطي واحد النكهه جميله بزاف. 2 اصفار ديال البيض، فالبياض راني خليته غنحتفظ به. جوز الهند او الكوك، والغيزان ساك او الزبيب. فانا قطعته، راه مقطع رقيق. كنبدا كنضيف الدقيق بالتدريج هو والخميره الكيميائيه. نخليو الغريبه تكون خفيفه ما تكونش قاصحه. داك الكيس ديال الخميره الكيميائيه على الخليط، كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون مرخوفه بزاف باش تسهل علينا اننا نشكلوها على شكل غريبه ما تفلحش لينا من الجناب. غنحاولوا ناخذوا هذا القياس هذا. غنعطيكم واحد
غادي نفندها، نديرها في بياض البيض، نديرها في اللوز ايفيلي، وغادي نحطها في اللاطه اللي غادي تدخل ان شاء الله في الفرن. كناخذ القياس ديال هاد الغريبه، نديروها في ابيض البيض، ناخذ معايا، وغادي نمردوها في رقائق اللوز ايفيلي. نحاولوا نبسطوها واحد شويه بهذا الشكل هذا، وغادي ندخلوها للفران بدرجه حراره ديال 180 تتبان لينا كتحمر من التحت، عاد نشعلوا عليها من الفوق ان شاء الله. بعد ما سالينا اللاطه الاولى ديالنا فغادي ندخلوها للفران كما قلت لكم على واحد الدرجه ديال 180 تبدا كتحمر لينا من التحت، وغادي نشعلوا عليها ان شاء الله من الفوق. بقاو تشوفوا النتيجه النهائيه ان شاء الله. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه ديالنا، مفنده في لي زاموند ايفيلي او في رقائق اللوز، فكتجي زوينه بزاف، كتجي فتيه هشيشه معلكه، واخا غير بالدقيق وهذاك القليل من الكوك، فكتجي رائعه جدا. نتمنى تجربوها ان شاء الله وترجعوا لنا الخبر في التعاليق، راه زوينه بزاف. ديروها في هذا العيد ان شاء الله، الله يلحقنا ليه ان شاء الله المؤمنين وباش ما كنتمناو يا ربي. فراه كتجي زوينه بزاف، مازال سخونه، كتجي من اروع ما يكون. لاحظوا معايا مخيره بزاف، معلكه، راه مازال سخونه وشيشه بزاف. هي كتذوب في اليد. لاحظوا معايا عندي ما نقول داكشي كيشهي وزوينه ورائعه، وما تنسوناش الحامض، راه الخضوريه ديال الحامض. ما تنسوناش بالتعاليق الزوينه ديالكم اللي كتحفزنا دائما نجيبوا الجديد، ودائما راه معكم رشيد سبع، والصحه والراحه.